الحقيقة لا يوجد هناك سبب محدد لشعور الحامل بالوحام، إلا أن البعض أشار إلى أن الرغبة في تناول طعام معين قد يعود إلى فقدانه في النظام الغذائي الخاص بالحامل، أو يعزى لزيادة حاجة الحامل للفيتامينات والأملاح. ومع ذلك لا يوجد دليل قطعي حول علاقة الوحام بسوء التغذية أو نقص العناصر الغذائية عامة. ومن جهة أخرى قد أشار بعض المختصين أن الوحام مرتبط بهرمونات الحمل، إذ أن هرمون الحمل يتضاعف كل بضعة أيام خلال الأشهر الثلاثة الأولى من الحمل، ليصل إلى ذروته خلال الأسبوع 11 من الحمل. وقد يتسبب ارتفاع مستويات هرمون الحمل بهذا الشكل بظهور بعض الأعراض مثل الغثيان والرغبة الشديدة في تناول بعض أنواع الطعام وكره أنواع أخرى من الطعام، كما يمكن أن يقترن كراهية بعض أنواع الطعام خلال الحمل بغثيان الصباح، إذ وجدت الدراسات أن الغثيان وكره أنواع معينة من الطعام يبدأان في الوقت نفسه أثناء الحمل بالنسبة لغالبية النساء، فتبدأ فترة الوحام عند معظم السيدات الحوامل خلال الثلث الأول من الحمل، ولكن يمكن أن يحدث الوحام في أي وقت خلال فترة الحمل، وفي أغلب الأحيان يختفي الوحام بعد الولادة، وقد يستمر كراهية أنواع معينة من الطعام إلى أجل غير مسمى. ومن أكثر أنواع الأطعمة التي يمكن أن تنفر منها الحامل الأطعمة ذات الروائح القوية مثل اللحم والبيض والحليب والبصل والثوم والشاي والقهوة والطعام المتبل. ومن الجدير بالذكر أن الحامل قد تنفر من طعام معين خلال فترة من الحمل ثم تشتهيه في وقت لاحق من الحمل. وفي دراسة أجريت على النساء الحوامل وجد أن 40% من النساء الحوامل يشتهين الأطعمة الحلوة، وأن 33% يشتهين الوجبات الخفيفة المالحة، وأن 17% يشتهين الطعام المكسيكي والطعام الحار، في حين أن 10% يشتهين الحمضيات والتفاح الأخضر وغيرها من أنواع الأطعمة الحامضة. وهناك مجموعة من النصائح التي يمكن اتباعها للسيطرة على الرغبة بتناول الأطعمة خلال الحمل، ومنها ما يلي: أولا، تناول طعام صحي ومتوازن يحتوي على مشتقات البروتين الخالية من الدهون، وكذلك مشتقات الألبان قليلة الدسم والحبوب والفواكه والخضروات والبقوليات. ثانيا، تناول الطعام بشكل منتظم، هذا لتجنب حدوث انخفاض في مستويات السكر في الدم، إذ يعتبر هذا الانخفاض محفزا للوحام. وللمساعدة على تحقيق ذلك ينصح بتقسيم الوجبات إلى 6 وجبات صغيرة في اليوم. ثالثا، ممارسة بعض التمارين الرياضية والأنشطة البدنية بشكل منتظم، وهذا طبعا بعد استشارة الطبيب. خامسا، تناول الأطعمة ذات السعرات الحرارية القليلة مثل اللبن المجمد منزوع الدسم بدلا من تناول المثلجات. سادسا، تناول قطعة صغيرة من الحلوى عند الشعور بالرغبة في تناول الحلوى، أو اختيار كيس صغير الحجم من رقائق الخبز أو الشيبس عند الرغبة بشيء مالح، هذا للحد من تناول الدهون بشكل عام. سابعا، الامتناع عن تناول الأطعمة غير الصحية التي تؤثر في صحة الحامل أو الجنين مهما كانت الرغبة جامحة لها، وتشمل هذه الأطعمة ما يلي: أولا، البيض والمأكولات البحرية واللحوم النيئة وغير المطبوخة جيدا. ثانيا، الحليب غير المبستر وأية أطعمة مصنوعة منه بما في ذلك الجبن الأبيض الطري والأجبان المكسيكية. ثالثا، العصير غير المبستر. رابعا، براعم الخضروات النيئة بما في ذلك البرسيم الحجازي والفجل والنفل. خامسا، شاي الأعشاب. أخيرا، الكحول. ولكن هناك نوع من الوحام يعرف بشهوة الغرائب، فقد تشتهي بعض الحوامل مواد غير غذائية مثل الأوساخ أو الطباشير، وتعرف هذه الظاهرة طبيا باسم القطا أو شهوة الغرائب. ومن المواد الأخرى التي يمكن أن تشتهيها الحامل مسحوق الغسيل وعيدان الثقاب المحترقة والحجارة والفحم والنفتالين والثلج ونشاء الذرة ومعجون الأسنان والصابون والرمل وتفل القهوة وصودا الخبز ورماد السجائر. ولا يوجد سبب واضح لحدوث هذه الظاهرة أثناء الحمل، إلا أنه قد يكون هناك اتصال بين هذه الظاهرة ونقص الحديد أو غيره من الفيتامينات أو المعادن، وهذا في الغذاء العادي. وقد تكون هذه الظاهرة مرتبطة بمرض جسدي أو نفسي. ومن الجدير بالذكر أن تناول الأطعمة غير الغذائية
يحتمل أن يكون ضارا للأم وطفلها، كما قد يؤثر في امتصاص المواد الغذائية الموجودة في الأطعمة الصحية مسببا نقصها. ويمكن التعامل مع هذه الظاهرة من خلال اتباع النصائح التالية. أولا، عدم الخوف أو الذعر، لأن هذا النوع من الاشتهاء طبيعي، ولكن ينبغي إبلاغ مقدم الرعاية الصحية للتأكد من فهم كامل المخاطر المرتبطة بهذه الرغبة الشديدة. وقد يتطلب الأمر مراجعة السجلات الصحية السابقة للولادة. ثانيا، مراقبة مستوى الحديد بالإضافة إلى تناول الفيتامينات والمعادن. ثالثا، استخدام بعض البدائل المحتملة عند الشعور بالرغبة الشديدة لمثل هذه الأشياء، مثل مضغ العلكة الخالية من السكر.